لما هلال علينا بان، أي الصيام علينا حق، محلى صيامك يا رمضان. أيوة القلب بطلته ده لما هلال علينا بان، أي الصيام علينا حق، محلى صيامك يا رمضان، محلى صيامك يا رمضان. محلى نوارك كل شراك تملى قلبي بالإيمان، طيف في قلبي رقراق اسمه فرحة يا إنسان. محلى نوارك محلى نوارك محلى نوارك يا رمضان يا رمضان يا رمضان، محلى نوارك. كم الساعة؟ الساعة 3 العصر. كم كدور اليوم في رمضان؟ ايوه ايوه أقوم أزيد أخرج بسيرك أشكال الناس في آخر يوم في رمضان. هذا كاجم من جاي؟ أهلا أنا جاي. ايوه من جاي؟ ما هذا الذي معك؟ والله ما بالله جاي من السوق وهذا جعالة العيد مصاريف العيد. ايوه وانت تقول لي تكساي. الله والنسوة بيجي العيد وانا ما قد تكسيت. ما راك ماني شرات. ماشي وانت قد تكسيت؟ قد كسيت اول رمضان. يلا سابر. اي خدمات. شكرا. الله يقدر الناس كلهم يتكسوا ما بالله انا. للحين كيف ما بيش معي كسوة ولا دوان حقنا العيد الأول بقصرنا. ولا كان عدل بس إنه يا رب لا خليتني أنت الكريم على العرش عالي، إما تعيشني وأنا هامتي ولا بميزي كيف ما اخترتني يا رب. أبي وأمي ما رضش يكسوني وأنا مجعجع من أول يوم في رمضان ولا معي ريال، كيف أفعل ذا الحين؟ أقوم ما يصير ذا حين بصير من يسلفني أعبك الناس خير ولا ما أعبش. راح صلاة ما نسي أصير صلاة قحطان في هالبلاد، أصير صلاة عايش ملاعة خير يسلفني. يا شوف يا شوف افتح والله ما بالله والله ما بالله انا ما قد كسيت ورتي تسلفني ما قد شفت صندل. والله انا ما معي الا 3000 قلت اخليها للعيد لكن تجارة يا اخي والله ما يصبر الا حق العيد يا اخي والله ما يصبر، انا اعيد وانت ماشي يعني بدون كسوة. يا اخي والله ما يصبر، احنا ضروري ما نتعاون. والله اننا محرج لكن بدون ما نتعاون يا اخي ولا حرج ولا شيء، ضروري ما نتعاون. يلا والله لا جزاك الله خير. هذا ما 3000 حق عيش وقال الحين كل شيء غالي.
الحين من هنا دبر لي هذه أشيل أسلوب ماشي أشترك مرة رمضان بالطاعة. كيف أعمل ذا الحين؟ أيوة ذا الحين أجي بيعكله. أحكام جلست تجمع قيمة 3000. يلا الحين سهل ندبر قيمة الكفو بعد العيد إن شاء الله. ألف طريق نشتري جديد. لما هلال علينا بان، أيوة الصيام علينا حق، محلى صيامك يا رمضان. أيوة القلب بطلته ده لما هلال علينا بان، أيوة الصيام علينا حق، محلى صيامك يا رمضان، محلى صيامك يا رمضان، محلى نوارك كل شراك تملى قلبي بالإيمان، طيف في قلبي رقراق اسمه وفرحة يا إنسان. محلى نوارك محلى نوارك محلى نوارك يا رمضان يا رمضان يا رمضان، محلى نوارك